السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه قصة سريعة حتى يعلم الإنسان أن من أعظم الجرائم أن يزاحم العبد الضعيف الفقير إلى الله سبحانه وتعالى، يزاحم الله عز وجل بصفة هي من خصائص الله سبحانه وتعالى، وهي صفة الكبر. وهذه الصفة مذمومة في شرع الله عز وجل، بل هي من أعظم الصفات المذمومة في شرع الله. وما كان الشرك إلا من قبيل هذه الصفة، يعني كثير من الشرك من قبيل يأتي من قبيل هذه الصفة. عموما الشاهد في هذه القصة مطرف بن عبد الله بن الشخير كان من الأئمة الذين جمعوا بين العلم والعمل، يعني من أوعية العلم رحمه الله تبارك وتعالى، ومع ذلك كان زاهدا. وهكذا العلم يورث الخشية، هكذا العلم. إذا رأيت طالب علم، إذا رأيت عالم لا يخاف الله، اعلم أن هذا العلم عليه لا له، لأن العلم يورث الخشية. الشاهد أن هذا التابع رحمه الله تبارك وتعالى مر من جانبه يزيد ابن المهلب ابن أبي صفرة. يزيد بن المهلب ابن أبي صفرة كان من الأمراء الذين لهم هيبة عظيمة، وكان سخيا معطاء للمال، وكان متكبرا يمشي بكبر. وهذا حال كثير من الناس اليوم يا إخوان، حال كثير من الناس اليوم إذا دخل المجلس دخل منتفخا وخرج منتفخا، إذا جلس لا يريد أحد يتكلم إلا هو، وإذا قال لابد أن يكون كلامه هو الصواب وكلام غير هذا المتكبر هو الخطأ، فيريد أن يسيطر على كل شيء ويرى أنه السيد المطاع في المجلس. وهذا إن دل على عن البعد عن الله عز وجل، على البعد عن الله عز وجل، وهذا والله هو الخسار عند الله. فكم في هذه القبور من متكبر كان على وجه الأرض أذله الموت. لذلك يقول الحسن رحمه الله، حسن البصري الإمام المشهور، يقول فضح الموت الدنيا، الموت فضح هذه الدنيا، مهما جمعت مهما علوت ستنزل ستذل بين يدي الله عز وجل. الشاهد مر هذا الأمير رحمه الله وغفر له يمشي مشية متبخترة ويجر حليته، فلما مر رآه مطرف ابن عبد الله بن الشخير، فقال له رحمه الله إن هذه المشية يبغضها الله سبحانه وتعالى، يبغضها الله سبحانه وتعالى، طبعا إلا في موضع الحرب لإهانة العدو أو ترويع العدو أو غير ذلك. الشاهد قال إن هذه المشية يبغضها الله عز وجل. فالتفت إليه يزيد بن المهلب، وكان أمير خراسان، ثم ولي بعد ذلك في زمن يزيد بن عبد الملك ولي البصرة. الشاهد فقال له، وهنا أظنها في البصرة، أظن هذه القصة كانت في البصرة لما كان والي البصرة، فقال له أو ما تعرفني؟ وهذه الكلمة بحد ذاتها هي كبر، أن الإنسان يتكبر، ما تعرف من وأنا؟ طيب قال بلى، مطرف بن عبد الله قال بلى، أولك، وهذا لكل إنسان، هذا لكل إنسان عدا آدم وحواء عليهم الصلاة والسلام. قال أولك نطفة مذرة، وآخرك جيفة قذرة، وأنت بين ذلك تحمل العذرة. يعني أول الإنسان نطفة مذرة، ثم إيش؟ ثم آخره جيفة، يعني هذا الجسد إذا مات، إذا بقي ساعات لم يبرد هذا الجسد فإنه يتعفن، وآخرك جيفة قذرة، وأنت بين ذلك تحمل العذرة، يعني البراز. هذا الأمر اختصره مطرف بن عبد الله بن الشخير. وهذه تقال لكل متكبر على وجه الأرض كائنا من كان، ملك، وزير، أمير، حقير، سيد في قومه، قائد من قواد هذه الجيوش، مدير إدارة، وكيل وزارة، الكل هذا حاله أيها الإخوة. هذه الدنيا حقيرة، الدنيا لا تساوي شيء،
لماذا تتكبر يا عبد الله؟ هذا الأمر العظيم عند الله سبحانه. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخل الجنة. يا أخوان يعني وعيد عظيم من الله عز وجل، لأن النبي ما ينطق عن الهوى عليه الصلاة والسلام. قال لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. مثقال ذرة من كبر، أن تزحم الله سبحانه وتعالى. بعض الناس إذا جاءه المال تكبر على الناس، وكأن المال هو حياته وموته، يحييه هذا المال، ولا يعلم أن هذا المال قد يكون سبب لدخولك النار بعد أن كان الله معافيك من هذا المال. قد يأتيه المنصب ويكون هذا المنصب هو السبب لدخوله النار بعد أن كان الله عز وجل معافيه من هذا المنصب. وهكذا الدنيا بجميعها. هذه الدنيا لا تساوي عند الله شيء حتى يسعى لها العبد العاقل. وأنا أقول العاقل لأن الكثير من الناس إلا من رحم الله يعرف حقارة هذه الدنيا ودناءة هذه الدنيا. لذلك الله سبحانه وتعالى سماها دنيا، وذلك من دناءتها على الله، وكذلك من دنو أجلها سريعة الذهاب. بموت الإنسان تذهب هذه الدنيا، ثم يباشر الإنسان ما قدم فيها من عمل. لذلك أيها الإخوة هذا الكلام للجميع، وأتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يصل هذا الكلام لمن تعرفونه منهم أن فيه شيء من الكبر، إذا جلس أو إذا قام أو إذا مشى أو إذا نظر. بعضهم ينظر للناس من أسفل إلى أعلى محتقرا للآخرين. طيب حتى يعني ما يلزم هذا الكلام أن يكون والله قائد ولا لا، هذا فيه كثير من الناس. تجد الكويتي ينظر للمصري من فوق التحت، تجد المصري ينظر للبنغالي من فوق التحت، الكل يحتقر الكل، ولا يعلم هذا المسكين، الإنسان هذا المسكين أنه سيقف بين يدي الله عز وجل. والله عز وجل يقدم الأتقى ويؤخر حتى نسب النبي صلى الله عليه وسلم. نسب النبي صلى الله عليه وسلم يؤخره الله عز وجل. أما تعلمون أن بلال بن رباح الحبشي يدخل الجنة، وأبو لهب عم النبي صلى الله عليه وآله وسلم يدخل النار؟ هل قال الله عز وجل لا هذا أبو لهب عم النبي عليه الصلاة والسلام ذو شرف وذاك بلال الحبشي؟ لا. الميزان عند الله ليس كالميزان عند الناس، لأن الناس يزنون الناس بالمال وبالمنصب إلا من رحم الله. أما الله عز وجل ليس هذا الميزان عنده. فاحذر يا عبد الله، أيام ليالي قد يفجئك الموت ثم ترحل عن هذه الدنيا وتتحسر وتتندم، ولكن حين لا ينفع ذلك. وفق الله الجميع لمرضاته.